السلام عليكم. حنا كنتواجدوا في اقليم تطوان، جماعة امسا، وبالضبط في دوار مني بغداد بلاطم بالضبط. حنا كنناشدوا المحسنين والجمعيات اللي غادي يشوفوا هذا الفيديو، الله يجازيكم بخير. هذا المسجد راه خصو شوية د الاصلاح. اول حاجة اللي هي السمعه، الناس كيجيو، الناس برانيين، يعني الناس كيطلعوا جبل تكلتي، الناس يعني برانيين يجيو يشوفوا بعد الجامع. دابا الجامع كتبان بحال نقولوا حنايا الدار، فهمت؟ الناس برانيين ما كيعرفوهاش واش مسجد ولا دار. حنا كنشجعوا المحسنين والناس اللي غادي يشوفوا هذا الفيديو، الله يجازيكم بخير ولا قدرتوا تعاونونا. وخصها بعد يعني بحال نقولوا حنايا المراحيض، بحال بزاف د الحاجات، بحال المسيل، بحال بزاف د الحاجات اللي خصهم الاصلاح. دابا الله يجازيكم بخير، الله يرحم الوالدين. راه اللي بنى المسجد ولا ساهم في بناء المسجد راه عنده واحد الاجر عظيم عند الله. السلام عليكم. شوفوا المحسنين ويشوفوا انها تجوي مع الله يجازيهم بخير، راها على الخشب وكطيح علينا القطرة شوية، ويتعاونوا معنا الله يجازيهم بخير المحسنين. المشاكل خاصنا الكنيفه المولوليه الطاهرات، وخاصنا المسل، وخاصنا نشدوها شوية، راه الكلاب كيدخلوا لنا الجامع وهذه ندوروها ونشدوها الله يجازيهم بخير. هاد الحاجات ناقصين في المسجد كما قلت انت، بحال الزرابي، يعني الزرابي ما كاينينش، وفحال اللوح، فحال بزاف د الحاجات. وحنا اهم حاجة هي السمعة باش تبان الجامع، فهمت؟ هذه هي اهم حاجة. ولا تعدلت السمعة الناس اللي برانيين غادي يستافدوا من المسجد، فهمتي؟ غادي يجيو غادي يشوفوه غادي يجيو يصليو، وكتبان دابا المسجد بحال الدار، فهمت؟ وفيها بزاف، يعني انت دخلت كما غيشوفوا الناس في الفيديو، يعني المسجد صغير شوية، خصو يزيد يتسع شي حاجة، فهمتي؟ ومراحيض باقيين في شنو اسمه، في الجامعة قديمة، ما كرهناش نديروهم هنايا في هذا المسجد هذا في شي موطع، ونديروا المسين الفقي، يعني عنده واحد بيت صغير، فهمتي؟ كل ما عندنا نعدلوا له المسيل فين يجيو يجلسوا الناس، فين يتغداو، فين هذه، وبزاف د الحاجات. انتم عارفين الجامع البادية، فهمتي؟ والله يرحم الوالدين الجامع. كنطلبوا الله الخير ان شاء الله، نطلبوا الله المحسنين يتعاونوا مع الجامع، فهمتي؟ هذا الشيء اللي كاين الحبيب. احنا الحمد لله غنخليو الرقم التليفون، اي واحد بغى يساهم نطلعوه حتى المسجد ويشوفوا يشوفوا بعينه، ما نخبوا حتى شي حاجة حنا لا شي واحد، يشوفوا بعينه وبغى يتكلف بها هو يتكلف، بغى يخلينا حنا نتكلفوا والله يرحم الوالدين الجميع. هادشي اللي كاين.